منظر رائع حقا، هاد الصخرة conglomérat أو رصيص. تحية الناس ديال الجيولوجيا، علوم الأرض. منظر مثير للانتباه بمولاي دورين أو مولاي بوزرقطون. القد ديال العناصر أو الحبيبات يتراوح من عدة مليمترات، عدة سنتيمترات، إلى عدة ديسيمترات، يعني عشرات سنتيمترات. في عناصر معزولة، في عناصر اللي هي عبارة عن طبقات des lits ولا des strates ولا des stratifications، تطبق S0. الناس اللي عندهم مع هادشي. تنوع في الأشكال، تنوع في الألوان، تنوع في la taille يعني القد ديال الحبيبات، تنوع حتى في الطبيعة الكيميائية والطبيعة المعدنية والطبيعة الصخرية. اللي عنده شي معلومات على العمر ديال هاد الطبقات والتاريخ الجيولوجي ديالهم ما يبخلش علينا. وتحية لجميع المتابعين حيثما حلوا وارتحلوا.